تعدي. سامعين هالجملة من قبل؟ هي يمكن أكثر جملة بتسمعها الحامل للأسف، لكن خلونا نتفق على شيء، الحمل مو فترة انتظار، هو مرحلة بصير فيها الضغط النفسي جزء من حياة المرأة اليومية حتى لو ما حدا شايفه. المرأة الحامل عم تعيش حالة تغير عميق، مو بس بجسمها بل بطريقة استقبالها للعالم. الجهاز العصبي بحالة استنفار ناعم، والهرمونات عم تعيد تنظيم المشاعر، فبتصير أكثر حساسية للتفاصيل وأكثر وعي لأي خلل بالأمان حواليها. تغير بالمشي، بالشكل وبالإيقاع اليومي، وكل تغيير فيهم له أثر نفسي مباشر. الدماغ بهالفترة ما بيبحث عن السرعة بل بيبحث عن الاستقرار، وأي ضغط اجتماعي أو تقليل من المشاعر بينحفر داخل هالتجربة. بكثير أوقات ممكن تسمع المرأة الحامل جملة كلها كم شهر وبتعدي، بس الحقيقة إنه بهالكم شهر المرأة عم تبني علاقة جديدة مع جسدها ومع مسؤوليات ما كانت موجودة من قبل، وعم تتعلم تعيش بتوازن مختلف. من منظور نفسي، الضغط المزمن بهالمرحلة بيأثر على جودة حياة المرأة، على إحساسها بذاتها وعلى طاقتها العاطفية. لهيك الحمل مو حالة مؤقتة، هو مرحلة إنسانية حساسة بحاجة احترام، احتواء ومساحة إنسانية. طريقة تعاملنا مع المرأة الحامل هي مرآة لوعينا الإنساني، وأقل شيء ممكن نعمله كمجتمع إن نخفف الضغط عن تجربة ما بتحتاج زيادة ثقل.